السلام عليكم حبيباتي. اليوم جيتكم في وصفه جديده من وصفات لي دوسور دو سام. بون رانا نشوفوا هنايا خميره، فرينه والماء، ملح. واش حنديروا؟ راح نديروا اليوم خبز لا حنديروا بيتزا للدراري. الوغ جبت لكم طريقه مبسطه وهايله باش نديروا البيتزا، ان شاء الله تعجبكم. دوك نعطيكم كامل المكونات. الوغ لحل البيتزا واش نحتاجو اولا وقبل كل شيء الفرينه نورمال مغربله بيان سور الافونس. هنا تحتاجوا كيلو فرينه، انا نعطيكم مقدار الكيلو فرينه. تحتاجوا معاها الى مقدار من الملح. نديروا الملح هو الاول ونخبوه بيان كوم يلفو. ما نديروش الملح باسكو اون سي جامي راح نزيدو لا صوص اي تو سا. الوغ ما نكثروش الملح دو ديبار. الوغ نديرو ملعقه وشويه تاع خميره الخبز لا ليفور دو بيان انستونتاني. نزيدو فوقها ملعقه ونص تاع السكر. وبيان سور كيما نقول لكم كل طرا يفو با كل الملح والسكر يتلاقاو. نزيدو لها زيت زيتون، نص كاس تاع زيت الزيتون، حيعطيها طرا ولا بات، حيعطيها الاخر هايله. دركا واش نديرو؟ انا نعجنها في البيتران باش نختصر الوقت. نتوما تقدروا تعجنوها بيديكم، اللي تري فاسيل هاد لاباط. اذا كنتو حابين ديروا لها كلي محسن للعجين زيدوا لها اون كويير ا سوب تاع حليب بودره. الحليب تاع البودره يخليها تري فاسيل ا بيترير. نحطوا البيتران تاعنا ونحتاجوا اوز انفيرون دو 750 مليلتر تاع الماء. دوك نقول لكم يعني شحال بالكيسان 750 مليلتر الكيلو تاع فرينه. اي تو ديبون دي فارين بيان سور. كنبداو نعجنوها ونلوحو الماء بالعقل بيان سور. الماء يكون دافي. زوج كيسان ثلاثة كيسان. حنا رانا حابين نتحصلوا على عجينه تكون مرنه شويه وفاسيل ا بيترير. ربع كيسان تاع الماء نعجنوها بيان ومن بعد نولي لكم. انا حبيت نوري لكم هذيكم بدات تعجن. حنا وقتاش نحوها كي تولي العجينه ما تلصقش في لي كوتي تاع العجانات تاعنا. اللي عندهم الروبو يكونوا شراوه جديد، حبيت ننصحكم نصيحه استعملوا ديما العجين في بويسونس 1 باش تحافظوا على العجانات تاعكم باش ما تفسدوش الموتور. يعني ما بلاش لي زاكسيسوار يعني الاخرين اللي تستعملوهم معاها ما يتكسروش. حنا نقعدو نعجنوها بيان كوم يلفو لكم حتى كي تولي لينه. ومن داك اللي خاف تلعبها له هاي اللي تري الاستيك نزيدو لها بوتيتر شويه تاع لا فارين هكذا. اذا شفناها ترو الاستيك هكذا فوالا شويه برك. نزيد نكمل انا نخليه يعجنها 2 دقائق ومن بعد نوريكم. من بعد ما تعجنت ونفلور ان بو لو طرافاي ونحطو لاباط تاعنا. راكم تشوفوا فيها نخدموها شويه. بديت ريحه زيت الزيتون عطاتها رائحه ما شاء الله.
تحبوا تزيدوا لها شويه زعتر، شويه ساندويتش في لاباط، سي بوسيبل. ها ديروا لها هكذا. ها راهي معجونه ما شاء الله. انا نعطيكم دركا من استوس تعلمتها ثانيك. تقدروا تجوزوا عليها زيت زيتون ولا زيت نورمال سونغو ولا الاخر اللي جات اللي حبيتو، ما نخسروش برك لاباط. هاي لكم. ها نحوها كامل من يدينا باش ما تكونش خساره. نفلور شويه انتيريور باش ما تسقناش. بسم الله. فوالا نديرو هكذا. واش نديرو درك؟ واش درت درك؟ جبت ان طورشون تاع الكوزينه يكون بروبر، نشمخو ونغطي به لا بريباراسيون ديالي، يكون مشمخ، يعني مشمخ نعصروه مليح مليح بالماء دافي ونغطوها به ونحطها من جهه الشوفاج. فيو كو ماتنون يفي ان بو فروا نشعل الشوفاج نحطها في لو كوان السخون كامل تاع الكوزينه ديالك. نخليها حوالي ساعه يا ساعه ونص حتى لساعتين، يعني حتى تنفخ لاباط ماشي غير دوبلي د فوليوم. اون اتوندون هي تتخمر انا نروح نوجد لا صلصه بيتزا ديالي. دركا نلتهاو بالصلصه تاعنا، نديرو شويه تاع زيت زيتون. عندي زيت زيتون هايله جاي من البلاد، نزيدو لها. حنا راح نديرو بيتزا عربيه تاعنا، حنا ولا الجزائريه نديرو لاصوص تاعنا، باسكو في الحق لاصوص تاع البيتزا تاع الحق ما يديروا لها بصل ما يكسروا راسهم. يشدوا الطوماطيش ينقوها يديروها مع الماء هكذا شويه ويبداو يديروا لها هكذا بيديهم، بعد ما يقشروا لها ينحوا لها القشرايت وصا، باش قالك كي يديروها فوق لاباطا بيتزا تاعهم مت البيغ با الماء تاعها. حنا نديرو كلش هكذا هكذا نقوها كامل. فيكو من بعد حنا نحبو نرحوها. انا ولادي لو كان يشوفوا شويه بصل شويه توم شويه طوماطيش هكذا يحب ما ياكلوش بيتزا كذا. نديروها كامل هكذا. هذا لاطو. دوك واش نزيد لها؟ نزيد لها زعتر. انا المولفه ندير لها الزعتر، الزعتر ما عنديش وقلت له جيب لي زعتر، جاب لي زعتر اونكور ملحيه. الوغ فوالا نديرو شويه فلفل اكري. ها نزيدو لها شويه فلفل الكحل، بيان سور الملح فوالا، وتانيت باردون شويه واحد الملعقه هكاك تاع السكر. علاش السكر؟ باش ما تجيناش قارصه، ما تجيناش اسيد. نزيدو لها واحد المغرفه تاع طوماطيش كونسونطري. انا درت مغرفه ونص. فوالا واش نديرو دركا؟ نزيدو لها قيس شويه ماء هكذا، نزيدو لها قيس كاس ونص تاع الماء ونردوها فوق النار طيب. كي طيب راح نوريلكم لو ريزولطا. بيان سور نتوما
بداو قلوها شويه شويه. كي تتقلى زيدوا مرقوها بيان، ماشي تمرقوها حتى تولي هكاك عايمه في الماء، مي جوست هكا جونغ غير تغطي لا طوماط وتخلوها طيب حتى وين يولي تولي تبقبق. غير تولي تبقبق طفوا عليها. بون الان راني لحقت ليطاب وين نرحي كلش. انا قلت لكم درت بيتزا جزائريه اللي كامل تعجبنا في ديالنا افيك دي غو الجيريان. المره الجايه نديرو اون بيتزا نابوليتان بوتيتر اون مارغريتا. الوغ نسيو نحو هاد العواد تاع الزيتره كامل، نرحيها في البلندر ديالي، من بعد نوريلكم لو ريست. الان تحصلت على صلصه الطماطم، يعني واحد اونفيرون قريب 2 لتر تاع صلصه الطماطم. نخلطها مليح. اون بليس نقدر نزيد لها في لاسيزونمون باسكو دركا طابت. نزيد شويه فلفل الكحل وشويه تاع الملح. نزيد لها تاني قليل من السكر. فوالا فوالا هاي ليكم لاصوص ديالي. ماهي مايها ماهي ثقيله بزاف، يعني جوست اسي. نحطها هي دركا تجيه ودرك نلتها بلاباط ديالنا. الوغ دركا لحقنا ليطاب تاع وين نفتحوا العجينه. قبل كلش حبيت نوري لكم لا غارنيتور. لا غارنيتور رحت عند الجواج ديالي قلت له يقطع لي الشاورما ويرحيها لي. سي الميور مورسو باش ديروا به البيتزا. علاش؟ الي غرا صادير ما ينشف لكمش بالخف في الفور. احتاجت زيتون كحل. بون نحتاجو هاد لو فروماج راهو كاين دركا سي دو لا موتزاريلا بون ماشي، يعني سي بور فير دو لا بيتزا، سي با بور اون سالاد ولا. نحتاجو حاجه غاليه بزاف. نحتاجو دو شيدار، حاجه في متناول الجميع. بون نبداو دركا بالحاجه الاهم في لا بيتزا اللي هي لا بات. ما شاء الله الله يبارك. شوفوها كيفاش دارت لا بات، راهي خامره كيما يحب الخاطر. حنا دركا نشدو الكوبات تاعنا. قبل كلش اون فا فلوري لو بلون طرافاي، يعني نديرو الفارينه في البلون طرافاي ديالنا. بسم الله نحبطوها كيما راهي. راكم تشوفوها خامره مليح. كي تكون العجينه خامره بيان ومعجونه بيان، لا بات تاعنا تجينا خفيفه، تجينا فاسيل للهضم. نديرو لها هكا اون فوالا ديغازي. ها اون فوالا ديغازي كومبليتمون. دركا نجيبو الزيت، نجيبو زيت زيتون داخل الكاس. الوغ دركا انايا ندير شويه تاع الزيت هكذايا في يدي، زيت زيتون بيان سور. لا ما توفرتوش ولا ما تحبوش زيت زيتون بلا حرج. الوغ هنايا تبداو ديروا كيما ديروا خبيزات ولا مسمن. شوفوا تالمو معجونه مليح الله يبارك. ها في دي بلو تو سول. الوغ اون فا بارطاجي. انا ندير سنيوات كبار. بون نوريكم هذه صغيره، مي سينون ندير دو غرو بلاطو. وانا نحب كي تكون لا بات بيتزا تاعي رقيقه، تكون اون بات فين. هكذا. حاجه تاني كي يكونوا نخدموا الخبز، يعني حاجه بالفارينه ولا دائما اون فلور، واللي ما نخدموش بها واش نديروا لها؟ نغطيوها افيك لا نوش.
عطيني هذيك الصغيره. اون فلور حاجه تري امبورطونط في لا بيتزا انك دائما تفلور باش لاباط ديالكم تمشي لكم. راني نخدم شويه في لوبسكوريتي على بها راكم تشوفوا هكذا لي زومبر. الوغ واش ديروا بهادوما طرف صباياتيكم تخدموها هكذا، من بعد تزيدوا تقلبوها، تزيدوا تمدوها بطرف صباياتيكم هكذا. خلينا نوريكم كيف يخدموا زعما لي بيتزايولو. فوالا هكذا. ومن بعد كيفاش يديروا يقعدوا يقلبوها ومن بعد يديروا هكا يزيدوا الفلور. قولي لي يخسروا بزاف الفرينه، نقولك مي نو، يبداو يديروا هكا كلي هكذا. هما بيان سور يسون بلو رابيد كو موا، مانيش انا بيتزايولو يعني، باش على بها تعطيها هذيك لا فورم اللي يشوفوها هنايا تكون كامل بورسوفلو، يعني تكون فارغه من الاخر، ولي كوتي يكونوا هكذاك مقرمشين وطالعين. واللي ما يقدرش، اللي ما يحبش يقعد يلعب، يستعمل حاجه تري فاسيل كي يقولوها باتيسري هكذا. انا حنستعمل هذا باسكو عندي دي سنيوات ريكتونغولار. فوالا راكم تشوفوا دوكا اي تتمدد لي فاسيلمون. انا نحبها رقيقه وكروستيون قلت لكم. فوالا على بالي بلي كامل الناس يحبوا لا بيتزا وانا من هذوك الناس. الوغ انا نكمل جيتال كامل لا بيتزا ديالي ونوريكم. رانا نعاودو واحده اخرى كما راكم تشوفوا. ها فوالا هذه دوك حنديروها كبيره على قد السنيوه الكبيره. فوالا دائما هكذا نقلبو ونسيو تكون متساويه من كل جهه. فوالا لاباط تاعنا شوفوا تالمون كانت مريحه ومعجونه مليح كو تعطينا ان بون ريزولتا. فوالا ها هاي تتمدد وحدها وحدها تجيني سوا مع مون بلاطو. نخدمها مليح كي نشوفها هكذايا اون بو ميم هكذا ريتالي، ما ترهبوهاش هي تروح ميم لما جاتكمش سوا يعني ما تقولوش ما جاتناش كاري ولا. لا بيتزا يعني تاع الحق جامي تجي ريغوليير، دايما تجينا كلي شويه معوجه و نون ستركتوري. دوكا نديرها في بلاطو هكذايا. بسم الله هذيك. فوالا درتها هكذا تجيني سوا قيس البلاطو. هاي لكم دوك نكمل كلش ونجي نوريكم كي ندير لاصوص. جنبيها ما تخرج. دوكا نبداو لاصوص كيفاش نديرو. بسم الله نشدو هكا نديرو هكا ونبداو هكا نشدو هذه بالعقل. ما تقولوش عدلنا بزاف وما تقولوش لا ودوكا تجينا مشمخه ولا كيفاش. لا بيتزا يفو تكون اوميد هكذا شويه. وعلاش؟ باش كي طيب هذيك كاين بزاف اللي يديروا البيتزا واش يلقاو السطح تاع لا بيتزا كامل ناشف، يعني لاصوص كامل تنشف مع درجه الحراره تاع الفوق. بون البصل هذا اوبليجي نحيه ولا اللي ما ياكلوش. الوغ باش نديرو نشدو اللحم تاعنا اللي نكحناه، شويه فلفل الكحل، شويه تاع جينجومبر، شويه تاع كركم، يعني باش يقعد لنا او فيه يجيش فيه شويه بنا. واش نزيد ندير؟ هذه نورمالمون سي اون بيتزا اللي كامل الناس يقدروا عليها، يعني ماهيش مكلفه بزاف ابار في الفرomage. والفرomage نتوما واش حبيتو، تحبوا ديروا شيدار وحدو ديروا شيدار وحدو، تحبوا ديروا دي فرomage اون بورسيون ديروا دي فرomage اون بورسيون.
انا دركا سخنت الفوغ على درجه حراره 180 الى 280 الى 200 درجه، نطيبوها خلال 5 6 دقائق وتكون وجدت البيتزا تاعنا معنا. نتلاقاو كي نوجد كامل ما بيتزا. بيان سور باردون، لا موتزاريلا تقدروا ديروها من دركا، مي لوتر فروماج نون دو بريفيرونس ديروه حتى كي تخرج لا بيتزا من الفوغ. بهذا الشكل نكون طيبت لا بيتزا ديالي. راكم تشوفوا كيفاش نزيدوا لها شويه فروماج من الفوق. كي تخرج تزيدي لي فروماج لميا لا في الكونجيلاتور. اوكي هاوليك نزيد لها شويه تاع الشيدار، يعني غير باش تكون راكم تشوفوا جايه كيما تاع اللي يشروها من برا، جايه الحواف تاعها. دوك نوريهم لكم. بيان سور اذا عجبتكم الوصفه ديروا لايك وزيدوا لنا ابوني وزيدوا لنا ان كومونتير وضغطوا على الجرس حتى يوصلكم كل جديد على نوتر شين يوتيوب. فوالا. دونك قبل ما نروح حبيت نوري لكم ان مورسو من دو بيتزا من البيتزا ديالنا. فوالا وتسمعوا فيها الي كروستيونت très croustillante et bonne. هكا بوستو لميا نبني لكم هذه هنا ونجيب هذه لهنا. فوالا نجيبها نحوس نسيي ما نحرقش روحي باسكو سي تري تري شو. هدا وين خرجت من الفوق يعني راهي باينه. فوالا هاي ليكم كيفاه خرجت من البيتزا. راكم تشوفوا فيها تشوفوا الظهر تاعها تاع لا بيتزا جايه تري كروستيونط رقيقه بالبزاف. نقول لكم سيوها وان شاء الله تاكلوها بالصحه والراحه. كانت معكم سميه دي دوسور دو سام، والى الملتقى في وصفه جديده ان شاء الله.